لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصل على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرمه له ووسع مدخله وأكرمه له ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم نقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس. وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم هذا عبدك عتيق الله عبدك ابن عبدك ابن أمتك. أنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت تبذت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته. أنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن إحسانه. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جئنا شفاء فاغفر له. اللهم جئنا شفاء فاغفر له. اللهم جئنا شفاء فاغفر له. اللهم هذا عبدك. اللهم هذا عبدك أنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم عبدك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن ذلك. اللهم عبدك عتيق الله احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن ذلك. احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن ذلك. إن كان زاكيا فزكيه وإن كان خاطئا فتجاوز عنه. إن كان زاكيا فزكيه وإن كان خاطئا فتجاوز عنه. اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغابرين وارفع درجته في المهديين وألهمه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ألهمه بالنبيين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه.
اللهم اغفر له وارحمه وارحمه اللهم ارحمنا في ذمتك وحمدها في ذمتك وحمدها أنت الأهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم.